الطبيعة والخليقة والعصافير والشجر وخليقة الله كلها تسبح الله، تنغم بجبروت العلي العظيم. هل أنت صديقي وصديقتي إخواتي، هل تسبح الله مع كل الخليقة؟ هل تشترك في تسبيح الله، في إنك تمجد الله خالق الكون ده كله، الله سر الوجود، الله اللي صنعك، الله اللي عملك؟ هل تمجده؟ هل تعطي له الشكر؟ هل تقدم ليه ذبيحة الحمد في يوم جديد، في صباح جديد، مع كل الخليقة دي اللي بتسبح الله؟ يومك جميل.